السلام عليكم ورحمة الله. لا تنسوا الاشتراك في القناة فضلا وليس أمرا، جزاكم الله خيرا. فيني اصاحب فينيسيوس. فينيسيوس. قلتها اخا فيني. عشرانهم هذا ديما معاك. يلا هاي صح صح فينيسيوس. علي فيني. فينيسيوس في المغرب، وهذا الحضور ديالو صراحة عطى إضافة قوية للضغط على أشرف حكيمي باش يلتحق بريال مدريد ويلتحق بالصديق ديالو مبيمبا. هذه إشارات قوية. فينيسيوس اللي كيحب وكيحترم وكيعشق أشرف حكيمي، وفي الزيارة ديالو اللي جات في ظل واحد العمل مع يونيسيف اللي رجع السفير ديالها من خلال الأعمال ديالو معها. وهذا الحضور جاء موازاة بالحضور ديال إبراهيم دياز، حتى هو راه كاين في مراكش، جا يحضر واحد الحفل الزفاف ديال الأخت ديالو اللي تزوجات، عملت العرس ديالو هنايا في ضواحي مراكش، وعرض بزاف ديال الملاعبيه ديال ريال مدريد. وهاد الحضور ديال الملاعبيه ديال ريال مدريد والنجوم في مدينة مراكش اللي كتعد قطب سياحي بامتياز. وكانت ليالي ديال الزفاف في ضواحي مراكش. Bueno, nada, he leído y escuchado muchísimas cosas que se dijeron después de lo que pasó en el partido de Hong Kong, por eso he preferido hacer este video y dar la explicación que realmente es y no tener que leer cosas falsas. Como todos saben, siempre quiero jugar y quiero estar en todos los partidos. Escuché que no había querido jugar por temas políticos y muchas otras cosas que no tienen nada que ver. Si hubiese sido así, directamente no hubiese viajado ni a Japón, ni hubiese ido tantas veces como fui a China en diferentes ocasiones. Desde que empecé mi carrera tuve una relación muy cercana, muy, muy linda con China. He hecho muchísimas cosas con China, tanto entrevistas como juegos.